فروقات واختلافات لازم تكون عارفها لو عايز تبقى مدرب لغة إنجليزية محترف. كل ده هنعرفه في الجزء الثاني مع مستر عمر الحصري. يا ترى ايه الفرق بين التفل والتيسل؟ الفرق ما بين التافل والتيسل مفيش فرق كبير. يعني التافل برنامج بيأهل المدرسين او اي حد مهتم بمجال التدريس ان هو يبقى مدرس شاطر وفاهم وعنده المهارات اللي تأهله وتخليه يتعامل جوه الكلاس. التيسل نفس الفكرة. when it comes to teaching training courses يعني لا مفيش فرق خالص ما بين التافل والتيسل خالص. ايه الفرق ما بين التفل والايلتس والتويفل؟ طيب حلو قوي. التافل هو برنامج موجه للمدرسين، يعني موجه برنامج تعليمي في مادة علمية، موجه أكتر إن أنا بعلم حد مهتم بمجال التدريس أو حد مدرس اوريدي بس عايز يطور من نفسه، أو حد عنده اللغة كويسة جدا وعايز ياخد النكست ستيب ويبدأ يشوف الستيب اللي بعدها إيه. بنديله التفل أو يبدأ يحجز في برنامج التفل. alright. الايلتس والتويفل الاثنين دول اصلا مش ماده تعليميه، دول امتحانات، اسامي امتحانات انا بروح امتحن اعرف مستوايا في اللغه عامل ازاي. فهم ما فيش اي تشابه اصلا، مفيش اي تشابه ما بين التفل وما بين التويفل او الايلتس. التويفل والايلتس دي امتحانات، التفل ده ماده علميه او برنامج بيأهل المدرسين ان هم يتعلموا اي مهاره. ايه الفرق بين التفل والسلتا؟ التفل والسلتا. طيب ده سؤال حلو قوي، بسأل السؤال ده كتير جدا. التفل هو الامبريلا الكبيرة لأي برنامج بيأهل المدرسين أو بيدي المدرسين المهارات أو السكيلز أو التكنيكس اللي هم محتاجينها عشان يدرسوا اللغة جوه الكلاس. alright. فدي الامبريلا الكبيرة جدا. طيب في منظمات بقى عالمية أو جامعات خدت برنامج التفل ده وبدأت تعمل حاجة، يعني بدأت تعمل ادابتيشن عليه وتحط هي مثلا تحط لها كتاب معين او تعمل منهج معين، تعمل الانبوت سيشنز بطريقة معينة وحطت الستايل بتاعها في تدريس البرنامج ده، وبالتالي سمت البرنامج اسم بحيث ان هو يبقى يعني الاسم ده خاص بيها هي. زي مثلا جامعة كامبريدج خدت برنامج التفل الكبير ده وحطت له منهج معين وحطت له ستايل تدريس معين وحطت له كرايتيريا معينة وسمت برنامج التفل بتاعها سلتا اللي هي Certificate in English Language Teaching. في منظمات تانية وجامعات تانية خدت نفس برنامج التفل سمتها أسامي تانية زي السرتيسل في ترينيتي أو زي الفلت في الEUC. فهم كلهم نفس المادة العلمية بس باختلاف المسميات، باختلاف المحتوى اللي جوه، قوته، تنوعه، الستايل بتاعه في التدريس، ترتيب الانبوت سيشنز وهكذا. بس اوفر كل الشهادات دي هي عبارة عن برنامج تفل أصلا. استنونا في الجزء الثالث ومعلومات أكتر عن كورس التفل مع مستر عمر الحصري. كونسبت اتعلم إنجليزي صح.